مرحبا بكم من جديد إلى فقرة عبد الله المميزة اللي هي أحدث شيء. واليوم في هاي الفقرة طبعا ضمن أسرة ومجتمع حطوا 3 خطوط تحتها. بنتكلم عن اللواح الضوئي اللي هو جهاز جديد مبتكر. ليش؟ لأن إمكانياته عالية جدا. هذا الجهاز يحتوي على 12 كاميرا للتعرف على أرقام لوحات المركبات وتصوير الفيديو بتغطية شاملة دار ما دار 360 درجة. وأكيد استفادت شرطة دبي من هذه التقنية في رصد السيارات المطلوبة. واليوم للتحدث أكثر عن هذا الجهاز الجميل معنا طبعا في الاستديو السيد رسل حماد، شريك مؤسس والرئيس التنفيذي لشركة زينث جلف للأنظمة الأمنية. مساء الخير. مساء النور. مساء الخير استاذ راسل. الله يخليك. الله يحفظك يا رب. الله يسلمك. نحن عندنا تقرير الموضوع هو الكثير سنتحدث فيه 12 كاميرا و360 درجة، بس بنشوف تقرير. نعم. يلا. إذا مشاهدينا إلى تقرير عن هذا الموضوع ثم نعود للحوار مع السيد راسل. توازيا مع متطلبات الحكومة الذكية بدبي، تم تطوير اللواح الضوئي الذكي للتعرف على أرقام لوحات المركبات، حيث أصبح اللواح يحتوي على 12 كاميرا للتعرف على أرقام لوحات المركبات وتصوير الفيديو بتغطية شاملة 360 درجة حول دورية الشرطة. من الخصائص الأخرى للجهاز أنه يتم إضافة ميزة التعرف على الوجوه إلى اللواح، بحيث تتمكن الكاميرات من التقاط وجوه الأشخاص حول الدورية والتعرف إلى الأشخاص المطلوبين. أستاذ رسل، طبعا دار مدار 360 درجة حول السيارة و12 كاميرا، خبرنا عن فكرة أول شيء هذا الجهاز. بالطبع هو اللواح الذكي إجمالا يعني حقيقة بحل محل لواح عادي للشرطة. نعم. اللي هو بالطبع بضوي عادي مثل عادي وبيطفي كأضواء. وكذلك هلا بيشتغل بس بياخذ وسط شوي وقت. اوكي. الأضواء عادية كشرطة عادية، بس ذات الوقت بالطبع الشرطة أما يعني أجمالا الشرطة بالعالم كله قبل الجهاز كان مجبورين أن ياخذوا كل شيء بالقلم والورقة. نعم. نسجل كل أرقام السيارة المطلوبة أما من أمره توثيق. وهذا بالطبع صار مستحيل اليوم. صحيح. نحن شو عملنا؟ طورنا حقيقة الفضل كمان لشرطة دبي، اشتغلنا معهم بطريقة حلوة، وكمان شركة أبو ظبي تماشيا مع الحكومة الذكية طبعا. نعم. أكيد. تماشيا مع الحكومة الذكية. بالطبع. لا بالعكس بالطبع. لا الشرطة حقيقة هون بيدعموا هالمواضيع كثير. طبعا. بس نحن طورنا الموضوع انه صار في حاليا 12 كاميرا، حاليا اقوى واهم يعني جهاز بالعالم ما شاء الله. لان بيحوى 4 كاميرات اللي تكمش مباشرة تنقل تصوير مباشر 360 درجة. نعم. زائد عندك 8 كاميرات اللي كمان بياخذوا ارقام السيارات وبيحللوا وبيدمجوا بيحللوا اذا هالسياره مطلوبه مش مطلوبه، وساعتها كمان بيبعثوها على غرفه عمليات على 3G. مثل ما احنا شايفين هذه الكاميرا من نعم. هالكاميرات مثلا عندك اذا كانت السياره اما موقفه بالمول اما ماشي بالشوارع، اذا انت ماشي مثلا بشارع لنقول شيخ زايد رود، عندك 3 لاينز قدام السياره و3 ورا السياره ممكن ينكمشوا مباشره. وهي كثير مهم لان صارت يعني السياره بتحل محل 6 سيارات ريلي. يعني صار في يعني كفاءه زياده. زياده عن هيك بالطبع التكنولوجيا بتحوى من شيء اسمه هاردوير اللي هو الجهاز. زائد عن السوفت وير اللي هو يعني الذكاء فيه. التطبيق طبعا. والذكاء فيه التحليل. نعم. انه واحد انه يا هل ترى هالشخص مطلوب لشو مطلوب من مطلوب. هاي من خلال البليت رقم السياره. نعم. اذا معمم عليها مطلوبه على طول الكاميرا تلقطها ان هذا معمم عليه. نعم. سمعنا كنا نتكلم تحت الهواء معك مستر رسل ان حتى تتعرف على الوجوه اذا مطلوبه. صح. ممكن هي التقنيه حقيقه فيها تتعرف على، لان الكاميرات هن هاي ديفينيشن بيسمون
ميجا بيكسل كاميرز اللي ممكن ياخذوا البصمه الوجه ويتعرفوا على مباشرة. بس هاي بالطبع يصير اجراءات الشرطه والغير اللي هن بيشتغلون كيف يشتغلوا شغلات. في حالات خاصه يمكن تستخدم هذه الآلية طبعا، لكن نعم. في الوضع العادي بتكون تشتغلون على لوحات طيب نفترض ان لوحه مثلا او سياره في الشارع وهي مطلوبه. نعم. مجرد قراءه اللوحه هل يظهر لدى الشرطي اللي يقود السياره مباشره، يعني مثلا تحذيري او صوت او شيء او اشاره؟ حقا هيك. نعم. نحن حقيقه عملنا السيستم يكون كثير يعني بسيط لدرجه انه الشرطي اللي شغلته بس امني، مش شغلته تكنولوجي، مش شغلته تقنيات. نعم. عملنا بطريقه انه بينبه، بيعطيه صوت انه بيقول لك سياره مطلوبه اذا كانت سياره مطلوبه، وبيعطيك البيانات من مين طلبها ومن وين طلبها. نعم. بيكون الشرطي بس ماشي عادي وبس السياره تنطلب منه فورا هي السيستم بينبهه على طول. واحد بس بيدور السياره بيمشي يخبر عن المخالفات، بخبر عن المخالفات، بخبر عن كل شيء اللي الشرطه بدها تعرف عنه. فضحنا يعني على فكره يعني بس اطلع من القناه على طول بيضوي. يعمل ايضا كرادار ولا؟ لا حاليا لا، بس مستقبلا ممكن. سيطور. نعم. تم تطبيقه مستر روسل، تم تطبيقه الحين في دبي؟ حاليا حكينا من شركه دبي كثير بيدعموا التكنولوجيا المتقدمه. نعم. واذا الله راد في حل كلام حلو على الموضوع. اذا الله راد نحن حقيقه باخر السنه هاي بديسمبر راح نكون ببرشلونه مع اتش بي اوتونومي اللي كمان بيشاركوا بالتكنولوجيا معنا بالسوفت وير، وكثير بنطور التكنولوجيا عالميا مش بس بالمنطقه. بس ايضا شرطه دبي وابو ظبي والمنطقه ككل كثير يعني بيهتموا بالمواضيع هاي وبياخذوها بكل عين الاعتبار. نعم. هو الامن والاستقرار طبعا في المراتب الاولى في دوله الامارات العربيه المتحده. هالايام يعني حقيقه صارت مش شغله انه نحن لازم نخاف منها، لازم نرحب فيها. اكيد طبعا اكيد. نعم. طب الان احنا لو تكلمنا عن 360 درجه بالنسبه للكاميرات اللي تشوف 360 درجه فمحيط متكامل، هل الرؤيه تتم من خلال قائد المركبه الشرطي ولا هناك غرفه عمليات للمراقبه؟ سؤال حلو، لان حقيقه كل سياره شرطه حاليا متعلقه دايركتلي مع غرفه العمليات، مربوطه مباشره، وكذلك السيستم لازم يكون لان في عندك شغلات بتصير اوقات انه لازم يعني يتعرف عليها بسرعه، يكون في هالكونكشن. بالطبع على 3 جي اما 4 جي ال تي اي بتلقط المعلومات فورا مباشره على غرفه العمليات، زائد عن وين الجي بي اس بسموه وين يعني اللوكيشن للموقع الجغرافي. نعم جغرافي. بس زائد عن هيك عندك كمان انه اذا بده يبعثوا معلومات جديده على الغرفه على الجهاز. نعم. انه مثلا انا كانت سيارتي اليوم على بكره مطلوبه بيكوز ما دفعتش تسجيل السياره. نعم. بس دفعته لنقول اليوم الساعه 10 بس الساعه 3 بعد الظهر السيستم لازم يكون يعني عامل تحديث. صح. حقيقه يعني الشرطه حتى مع الموضوع كثير مهم. نعم. انه لازم يكون في 3 دقائق بس فقط، انه لازم يكون في كونكشن على طول ابديت، تحديث مستمر. على طول مستمر. لا لان هذا كمان عم ينتبهوا انه بدنا يعني هالمواطن يكون لا ينظلمش. الهدف الرئيسي طبعا هو راحه الشعب. نعم. نحن حقيقه ناخذ الفكره كثير من الشرطه نفسهم، ان هن بيعرفوا شغلهم، فنحن بنتنور من هالشيء ونضيف عليه. زين، يعني بما ان نحن ندري ما في شيء بالمطلق، يعني إذ وجدت سلبيات هذا الجهاز ما هي؟ لك أجمالا الجهاز كيف ممكن يستخدم. نعم. يعني أنت حاليا عندك تليفون موبايل. نعم. أنت كيف ممكن تستعمليه؟ هاي بيصير شغلك، بيصير شغلتك، أن أحسن أو أسيء استخدامه، هذا قصدك؟ نعم. هاي قصدي. نعم. هو حقيقة نحن عم نوفر التكنولوجي اللي موبايل فون. هو في ايدي امينه. صح. أكيد. بالطبع. لا بالعكس، نحن كثير واثقين من كيف الشرطه هون وكيف الشرطه بالمنطقه كلها بيستعمل التكنولوجيا. بالعكس نحن عم نشتغل يعني ايد بايد مثل ما بيقولوا مع الشرطه لنطور الموضوع، وهن كمان عم بيفيدونا كثير، عم بينورونا على الشغلات اللي هن بتهمهم امنيا. وشغله مثل هاي مثلا اللي القائد حقيقه هو حتى عن انه لازم يكون في ابديت كل 3 دقائق طبعا. وهذا حتى يعني هذا الشيء حقيقه عم بيهمه امر البلد وامر الشعب. هذا يدل على مصداقية الأمن في دبي. تكلمت عن التطوير للمشروع، غير عن الرادار شو ممكن يتطور يكون يحتوي؟ حقيقة التكنولوجيا هي ممكن كمان كيف واحد ممكن يدمج معلومات مش ياخذها من الجهاز يبعثها على غرفة العمليات وياخذ معلومات من غرفة العمليات اللي تختص بها السيارة، تختص بها الشخص او بالحاله اللي هو فيها. نعم. في عندك دمج معلومات تعليق مع بعضها، اللي ممكن يقول لك انه هاي السياره مثلا لراس الحماد، بس كمان راس الحماد شخص نحن مش همنا نحن نحكي معه، بس همنا نحكي مع صاحبه. نعم. اللي اسمه اكس واي زد. القصد انه يعني هاي بصيرش كمان اجراءات معلوماتيه، اجراءات امنيه، اجراءات شغل. نعم. شرطه. بس القصد انه يعني
المعلومات هالايام صارت بايد العالم كله. صحيح. اكيد. وواحد يعني لازم يتطور، والشرطه نعم، طبعا الامارات يعني اهم البلاد بتطوير أكيد. التكنولوجيا بالدبي وابو ظبي وبالبلاد كلها. الحمد لله. نحن بنفتخر انه نحن عم نجرب لدرجه صغيره نطور. نساهم بالموضوع. طبعا ما في شك، يمكن ما ادري ليش تخيل لي الحين فكره ان تخترعون حتى شيء ان كان مع هذا الجهاز او جهاز اخر انه يكشف مثلا اذا حد السائقين احتسى الكحول او شيء. ممكن ممكن هذا بيصير شيء يعني ديفايس ثاني اللي ممكن واحد يتنفس بالضبط فيه ماشي. نعم. بالهواء. نعم أكيد. بس في شغله كثير بحبش احكي بس ممكن واحد يطول الموضوع ان كثير. شاء الله ان شاء الله. نعم. بس اجمالا لا شيء يعني كثير يعني متوازن. شكرا جزيلا عليك. لك. الله الله يحفظك يا رب. ان شاء الله شكراً نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. الله يخليك. وهذا الجهاز طبعا اكيد هو في ايدي امينه، ما دام في ايدي بالطبع. الإمارات. الله يحفظك يا رب. الله يسلمك. مشكورين. شكرا. الله يحفظك يا رب. الله اذا نشكر السيد راس الحماد، شريك ومؤسس والرئيس التنفيذي لشركه زنث جاف للانظمه الامنيه. فاصل مشاهدينا ونواصل بعده بقيه فقرات مساء الامارات.